مرحبا بكم مشاهدينا في حصة فكرة وديكور. نحييكم ونحيي كل مشاهدينا. اليوم جبت لكم حاجة جديدة، سي ان بورت سيرفيت ولا ان تروك اللي تقدروا تعلقوا به، نقولوا دي سيرفيت ولا مشاور ولا باغ اكزومبل دي فوتو. ان توكا سي كلكو شوز اللي حتعاونكم بزاف سورتو dans les chambres ولا dans les cuisines. بلا ما نطول عليكم، كيما راكم تشوفوا لو بورت سيرفيت il est devant vous. انايا نروح نجيب الماتيريال اللي نستعملوه ونوريكم طريقه تاع الاستعمال اللي هي سهله بزاف. دونك نجيب لاكول هاي ليك ونجيب ان بانسو. دونك ودوكا نبداو رابيدمون نشوفوا كيفاش نقدروا نستعملوا الماتيريال تاعنا ونركبوه. دونك كما قلت لكم دائما نستعملوا des objets de récupération. C'est des objets qu'on peut trouver partout. اللي تقدروا نتوما ترموهم ما تسحقوهمش، ولا تقدروا تصيبوهم في داركم وتقدروا تستعملوهم باش ديروا بهم ان اوبجي ديكو تري سامبل. يعني رانا في الديكور تري سامبل اللي ما يكلفش بزاف واللي ما ياخذلكش ايضا الوقت بزاف. دونك سي اون بلانش حطبه تو سامبلومون. دونك حطبه لي ديمونسيون تاعها كيما تحبي نتيا، سا ديبون الحيط اللي راكي حتعلقي فيه هاد لو بورت سيرفيت ولا بورت فوتو. دونك حطبه تري سامبل تقدري تصبغيها، تقدري تخليها ناتوريل. لي ديمونسيون تاع الحطبه واش صبتي هذاك هو. دونك لي بانسالانج نعاودو نقولوا لي بانسالانج اون بوا تانيك. دونك دو بريفيرونس كي نخدموا ان ماتيريو توجور يكون لا ميم شوز باش هكذاك اللصقه تاعنا تدير ما يكونش هناك صعوبات في تلصيق هذاك لوبجي. دونك لي بانسالانج، دونك كميه تاع لي بانسالانج تكوني ما تحقيهمش ولا ما استعملتيهمش ولا راكي حابه تبدلي تو ما صبتيش واش ديري بهم. دونك انا نقول لك تحقيهم في هذا لو ديكور هذايا. لا بلانش تاعنا نبداو بها نحطوها ولا لا بوزيسيوني كوم سا دو سيت مانيير. نحلو لاكول ديالنا بيان سور كي تستعملوا دي de la colle ou la peinture ou là, il faut toujours la secouer باش يتخلطوا les ingrédients اللي لداخل يعاودوا يتخلطوا لكم وهكذاك ما يكونوش طبقات ولا كول تكون مليحه. Donc la colle de préférence تكون une colle forte ou là une colle blanche spéciale bois. Avec le pinceau, je vais prendre une petite quantité كما راكم تشوفوا هكذايا et je vais positionner dans un premier temps les pinces à linge تاوعي باش نعرف شحال نسحق وكيفاش نحطهم هكذايا باش تكون لا ديمونسيون بيناتهم كيف. ولا تقدري ديري وحده ديري ثلاثه هكذا ولا تقدري ديري زوج ولا تقدري ديري تدير تو لي زالين كيما تحبي. فوالا دونك انا جو لي زاليني هكذايا باش نعرف واش يجي. نحبطهم ليجيرمون على الحطبه تاعي باش كي جاكروش ان اوبجي ما يلصقليش تانيك في الحطبه ديالي. Et je vais mettre une petite quantité de la colle. Donc, la colle hadia, c'est une colle forte. نخليها un temps de نخليها toujours نعاودو un temps de séchage. يعني je vais positionner وين يجوا les pinces à linge تاوعي. Je vais mettre la colle. نخليها يضربها شويه هوا باش غير نحط لوبجي تاعي، نحط les pinces à linge ديالي يلصقوا rapidement. كما راكم تشوفوا je vais marquer juste l'endroit اللي نحط فيه les pinces à linge. C'est pas la peine نعمرو كامل الحطبه، ça ne sert à rien et en plus ما تعطيلكمش نتيجه شابه parce que la colle après تخلي لكم des grumeaux ولا يكون une différence de texture. Alors voilà. Now, la dernière, je la laisse sécher un petit peu. Avec le pinceau, je reprends et je vais positionner les pinces à linge de lait. Voilà, je vais un petit peu appuyer. C'est bon. نعاود نحط الأخرين. احنا bien sûr نتيا في الدار يكون عندك الوقت، يعني احنا juste pour vous montrer la technique. من تيا في الدار جو سي كو مشاهدينا عندكم الوقت باسكو هاد لو ترافاي سي ان ترافاي صح ما يكلفش بزاف الوقت مي سي ان ترافاي مينيسيو وتعطي لا فالور لان اوبجي كي ايتي
à jeter destiné à jeter يعني كنا حين نرميوه نتيا تعطيلو قيمة وترجعيه ان اوبجي ديكو اللي تستعمليه في المنزل. Et je vous assure que هاد les petites astuces يعاونوكم بزاف بزاف surtout pour les femmes qui travaillent, pour les femmes اللي قاعدين في الدار, pour les personnes qui sont dans leur travail. انا نخليه ينشف كيما راكي تشوفي راني كملتو, نخليه ينشف فاصل ونعود. مشاهدينا عاودنا ولينا لكم. الطريقه تاع اليوم والفكره تاع اليوم رانا كملناها كيما راكم تشوفوا. هاد الخطره ما علقتش دي طورشون بصح علقت دي فوتو. قلت لكم هاد الفكره تاع اليوم راح تفيدكم بزاف لاخاطش راح تعلقوا فيها دي فوتو, تعلقوا فيها نيمبورط كال اوبجي اللي يساعدكم في المنزل تاعكم وحتى في العمل ديالكم. انا خيرت اليوم دي فوتو دو فامي, سا بو اتر دي اوردونونس, سا بو اتر حاجه ان ميساج تخليوه للدار لكاش واحد يقراه قبل ما يروح ولا, وانتوما حطوا فيه واش تحبوا. الفكره تاع اليوم راهي خلاصت, ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقاو المره الجايه ان شاء الله في فكره وديكور.